السلام عليكم، j'espère راكم ملاح. Bon، هذه la vidéo حنحطها، هذه هي الاولانية قبل كامل les vidéos اللي جازو اللي سبقوا. Voilà، واش صرا كامل في le tremblement de terre، donc c'est زلزلة، donc على الزلزلة كان الله يرحمهم كامل، على سوريا، على الترك و قلة جزات لبنان ومصر. الله يرحمهم ان شاء الله كل اهل الجنه، وان شاء الله يصبر كل واحد ان شاء الله، اللي صبر عائلته، اللي perd ماليه الله يرحمهم ويصبرهم، واللي perd ولادهم الله يصبرهم، واللي ماتوا كان ماليه هذيك حاجة صعيبه. Mais ربي سبحانه حنين كريم، ما كاينش كيما راه ربي سبحانه حنين اكثر من الام، حنين اكثر من الام. Oui, le Dieu، notre Dieu سبحانه، il est vraiment vraiment vraiment، كيما نقول لك، affectueux، حنين على الام ديالنا تاعنا. الام هي كلش، هو حنين علينا، يخمم علينا. ربي سبحانه يعطي ان شاء الله القوه، ان شاء الله. هذيك كيما شفت انا واحد وقلا un bébé كيما زاد، سبحان الله، ماتت يماه، ما قعدتش بزاف ماتت يماه، ماتو كامل الاخر. هذيك ربي bien sûr يعطيو القدره، القوه، الشجاعه، donc le courage هكذاك باش كي يكبر يسو ان شاء الله كيما هذا وكيما الاخرين كامل les enfants اللي ماتوا لهم ماليهم، ان شاء الله يا ربي يعوضهم عائلة اللي حتبناهم، اللي حتربيهم، donc une famille qui va adopter des enfants orphelins. Voilà، ان شاء الله يكونوا ملاح. هادو هما الصح، يكونوا ملاح هاد les parents، يكونوا حنان و voilà، même اذا عندهم les enfants يحبوا يتبناو، ما يديروش الفرق، ils ne doivent pas faire la différence entre leurs enfants و les هذاك l'enfant adoptif. Donc هادو هو اللي plus important pour moi. ان شاء الله يكونوا اهل الجنة كامل، وحنا كامل رايحين، donc لهنا ورا يجيعون. Donc انتم السابقين وحنا اللاحقين، معناتها هما راحوا حنا ما ان شاء الله un jour aussi نروحوا حنايا. هذه هي الدنيا. Donc واش يقولك، لازم ديروا الخير، ديروا الخير في الدنيا، قد ما ديروا الخير. وكما نقول لك نقرا القران، نسيو كيما اذكار الصباح، اذكار المساء، نسيو هذوك ال maximum باش ربي سبحانه كيش يقول لك nous protège، يحافظنا، كما يقول لك يحافظنا. Voilà، تاع الصباح وتاع المساء والاذكار وكلش. وسورة البقرة معروفة مليحه، العين، الحسد، السحر، المس، كلش. والرسول صلى الله عليه وسلم، وقولوا عليه الصلاة والسلام، قال نصف امتي، donc la demi الامة ديالو، je sais pas comment en français الامه، c'est حنا، parce que حنايا جينا موراه وما شفناش. Donc voilà، نص امتي تموت بالعين. و c'est vrai، راهم صغار صغار، 18 ans، 17 ans، 14 ans، crise cardiaque، boum. كاين في ال bac crise cardiaque، كاين واش ما يتكيفوش crise cardiaque. جعل خير كبير هو صغير. Donc حياة فانية، نسيو نديرو الخير maximum، نسيو التسامح، خلاص هذه البغض والعفايس هادوما. Voilà، هو جا رمضان، ان شاء الله، ان شاء الله تقبل رمضان، ان شاء الله يا ربي. هاد العام ان شاء الله هاد يجوز بخير ان شاء الله، ورمضان نجوزو بخير، والعيد نعيدو بخير، عيد رمضان التغافر وكلش. خلاص، حياة فانية، عندنا حياة وحدة هي الصح، هي الجنة، c'est le paradis، هذاك هو الصح، ماشي هادي فانية. هادي ناس غير تتجرى تتجرى على جال الدراهم، على جال الورد والدنيا و patati patata والقتل، يقتل هادي، يقتل خوه، هادي يقتل اختو، وهكذا ويضربو ويعتو، alors que كي نموتو نموتو في تراب بقماش بيض، blanc، tissu blanc هذاك غلفوه بينا. وما نحندو لا ذهب لا des bijoux لا دراهم l'argent لا حتى حاجه. ندو الافعال ديالنا، الافعال تاعنا، ندو الحسنات. Voilà, bien sûr حنا عندنا سيئات comme tout le monde, personne n'est parfait، غير ربي سبحانه اللي parfait. كيما قلت لكم، غير ربي سبحانه هو اللي parfait. Voilà، و سبحانه هو اللي ما يموتش. وعندنا حياة هي le paradis، هي كيما نقول لك كيما ربي سبحانه هو j'oublie le mot هذاك immortel. هذيك هي الحياة تاعنا، وان شاء الله نكونوا من اهل الجنه، وان شاء الله هادو اللي ماتوا يكونوا من اهل الجنه. Voilà، سيدوا الخير، voilà، سيصدقوا صدقه مليحة جاريه، تبعد لك بزاف على العين، على كلش. و voilà، ربي سبحانه قادر على صغيرة وكبيره. Donc voilà، ما تقولوش انا وانا وانا وانا. كاين عباد كانوا des riches, des bourgeois, des gens qui sont bourgeois، مرفهين من دراهم، بزاف دراهم، boum حبطوا، وكاين الفقراء طلعوا. Donc هذه هي، سيروا ديروا الصدقه، صدقوا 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 صدقوا، ما كاش كيما الصدقه. واذكار الصباح، اذكار المساء، سورة البقرة تحميكم يمكن كامل، قلت لك العين، الحسد، السحر، المس، وكلش. ربي باعدنا الناس اللي ماشي مليح، اللي هادو اللي يسحروا، ربي باعدوا علينا. ربي بعدنا الناس اللي يقتلوا، اللي يديروا افعال خلاص ما يخافوش ربي. راني نشوف ما كاش l'humanité، ما كاش الانسانية malheureusement dans cette époque, dans notre époque اللي رانا عايشين دوكا، ما كاش انسانيه، نفسي نفسي. C'est quoi هادية؟ هذا يعاون هذا في القرايه، في كلش، في الخدمه، في الدراهم. Par exemple واحد فقير يعاونو، وعلاش ils se sont كيما نقول لك la personne se sent supérieure على l'autre؟ T'es qui toi؟ انت شكون باش؟ Donc هذه هي، نحصنوا روحنا وندعو في الافعال في الخير. بصح قادر على صغيرة على كبيره. كاين يقول لك يروح الماشي، يروح الماشي ويقعد، enfin question لي معناتها la personne كي تكون grave، باقي مريضه، هذيك بالك ما تموتش، و la personne اللي حالتها بصحة تجينا، donc صحة مليحه، تموت. هذه هي الدنيا، صغير وكبير، دوكا ما خاص ما كاينش الفرق، سو التغافر خلاص. هذه هي، il y en a marre. واش نصيبوها؟ غير في les musulmans، غير في هاد العفايس هادو كامل، الشر اللي يديروهم، السرقه، القتيله، يسحروا، يقتلوا، ils font tout, ils sont capables de tout على الجل كيما نقول لك الزبل الدنيا، كيما تقول ماما، على الجل زبل الدنيا، alors que الدنيا فانيه. L'essentiel عند ربي سبحانه، كيش حتقابلوه، comment on va l'affronter؟ بالافعال تاعنا، الافعال تاعنا الحسنه، الافعال تاعنا الحسنه. ربي غفور رحيم الا بالشرك بالله، هذه bien sûr سبحانه. كيفاش حنتقابلوه؟ Enfin ربي يهدينا لما كان. Voilà، انا حكيت هنا باش نقول الله يرحم كل مسلم. Voilà، ان شاء الله يكون اهل الجنه، واللي ضاعوا ماليه، les personnes qui les enfants qui ont perdu leur maman, leurs parents، ربي يكون معاهم، que Dieu soit avec vous. ان شاء الله ربي يكون معاكم، Dieu avec nous. سبحان ربي سبحانه معانا كامل ومعاكم. ربي حنين كما قلت لكم، il est affectueux. Voilà، ربي حنين كريم غفور رحيم. Voilà، وان شاء الله يا ربي هذا الغضب، الله اعلم بقدر غضب الله سبحانه وتعالى اللي دابا تزلا، ما تقدرش تعرف. انا في الساعات الصغرى كما نقولوا. ان شاء الله يا ربي ينقص الخماج هذا اللي نشوفوه فيه. كاين بزاف عفايس ماشي غير هذيك، كاين كيما الشرك بالله، السحر، وكاين كاع. هي pour moi c'est الشرك بالله. Malheureusement ربي يبعدو علينا وربي يهديهم ويهدينا. Voilà، لازم تعرفوا بلي اليوم راكم عايشين، غدوه est-ce que حتموتوا ولا حتعيشوا؟ On sait pas, personne ne le sait، وحتى واحد ما عارف. Donc تسامحوا، تسامح، فهمتي؟ Parce que ربي سبحانه غفور رحيم. بصح اذا عبد بما العبد ما يغفرلكش باك ما تخش الجنه. هذه هي. ربي يهدينا وربي يرحم كل مسلم ان شاء الله، ويكون مع كل واحد ان شاء الله. وهذه هي. الصبر كل بلد اللي ضرت في الزلزال، que ce soit تركيا، que ce soit سوريا. انا عندي bon عائلتي، انا ماشي سوريا bien sûr، عندي سوريا، عندي عائلة في الجزائر. ماشي parce que عندهم la famille تما في سوريا، ماما عندهم، ماشي parce que ضروا ما ضروا، ربي يعلم. Bien sûr بلادهم et tout يحسوا، je le comprends. هذه هي. في توك تانيت ما برداوش ما فاميلتهم، mais quand même نشوفو des milliers de personnes اللي ماتوا، donc ضحايا بزاف ماتوا، grave grave، ماشي 20، 20,000، 30,000 من يرحموا ماتوا. Voilà، soit في la Turquie، soit la Syrie، soit في Libye، en Égypte، في مصر et tout. الله يرحمهم ويسعدهم، وان شاء الله بداية جينا، وربي غفور رحيم. وهذه هي. و donc هذه هي la fin، هذا ما كان. و surtout j'ai oublié de vous dire الصلاة، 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 الصلاة والصلاة. حاجة نتعاقبوا عليها c'est la prière، الصلاة، الصلاة، oui، تعاقبوا عليها c'est الصلاة هي كلش. عندنا خمسة: صلاة، الصوم، رمضان، الحج، الصلاة. أنا شاف حاجة هذه هي، parce que ورمضان، رمضان يقول لك رمضان هي تاع ربي سبحانه، والصلاة voilà. ومشي صلاة تاع فهمت، خذوا بالعقل، بالعقل et tout، parce que الصلاة تحميك، oui تحميك، والقرآن يحميك. واحد حاب يعينك et tout، surtout كي تقراو اذكار الصباح والمساء وسورة البقرة، واحد يعينك، شوفوها برك، عينها بالنظرة برك، كاين نظر، نظر يعني العين عين حق كما قلت لكم. نحصنوا روحنا كما نقول لك، on se protège، voilà. علاش نقول اذكار الصباح؟ Comme si شربتي دواء، ماشي باش تبراي، هذيك هي، c'est la même chose. نتلاقاو فيديو جديد. Donc هذا هو الفيديو اللي حنحطو، ومن بعد نحط d'autres vidéos ان شاء الله باذن الله. وارحم كل واحد مات، وصبر كل عائله، وهذه هي، وان شاء الله فيها خير ان شاء الله. السلام عليكم.